عليكم مشاهدينا الكرام. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة يا رب للجميع. اليوم غادي نقدم معكم طريقة تحضير ديال الغلال او الببوش. نبداو على بركة الله. كنحتاج النعناع، قشور ديال الحامض والليمون، اتاي حبوب والزعتر، وهاد التوابل ديال الببوش كنجيبوهم من عند العطار ونقيوهم ونغسلوهم بهاد الطريقة هادي، وكنعملوهم في واحد الرزيمه او الرزمه وكنشدو عليهم. والببوش اللي سبق لي وغسلته من قبل 7 ديال الغسلات، وكنضيفو دابا الببوش هو الاول، كنضيفو هاد الرسمة ديال العشوب، وكنضيفو النعناع، قشور ديال الحامض والليمون والملح، وغادي نضيفو الماء بارد، الماء الكافي فاش غيطيب لنا الببوش. وها الببوش او غلال بعد ما وجد كنقدموه بالصحة والراحة، وكنتمناو دعم القناة والاشتراك، وشكرا جزيلا للجميع.